منوعات الراديو حصريات درامية. فتحت الجلسة، والجلسة مخصصة لسماع مرافعة النيابة. هيئة المحكمة الموقرة، صفحات هذه القضية تدعونا إلى التوقف مليا أمام التطورات التي تحدث مؤخرا في مجتمعنا. إن مسايرة التوغل التكنولوجي وما صاحبه من إفراز وسائل اتصالات عديدة ولد أشكالا من البشر اتخذت لنفسها مسميات عديدة واستغلت من خلالها التفاوت الطبقي. هذه المسميات التي ادعى أصحابها لأنفسهم منح المساعدة ودفع الشباب إلى مستقبل أفضل، إنما أخفت ملامحهم السمحة أحاسيس الشر والاستغلال للنفوس الطيبة التي لا تملك إلا الطموح والأمل. ومن هنا، من داخل قاعة العدالة، نزيح الستار عن تفاصيل تلك القضية لنتعرف على نماذج بشرية متنوعة يدق من خلالها ناقوس الخطر المفزع من أجل حماية البنية الاجتماعية وحصانتها ضد السوس الذي ينخر فينا بأنياب الفساد والاستغلال. سيدي الرئيس، حضرات المستشارين، بدأت أحداث القضية بالعثور على جثة المجني عليها فتحية حامد سليمان ملقاة بإحدى المناطق النائية عند أطراف المدينة، وقد أحاطت مؤخرة الجمجمة بقعة كبيرة من الدماء. وبعد الرجوع إلى بلاغات الغائبين وعمل مزيد من التحريات، تم التوصل إلى أهل المجني عليها ومعرفة ملابسات الحادث. شم يا بنت يا دلال، شم ريحة المحشي بتاع أمي. شم أنا من الصبح على لحم بطني عشان أتحشي كده بمحشي خالتي توحة. يا لهوي على الريحة. يا أهلا يا أهلا يا أهلا. اللي يشوفكم كده يقول دكاترة ولا مهندسين، مش دبلومات وبتشتغل على درجة عاملات. هو فين ياما؟ هو فين؟ هو مين يا بنت؟ الفلفل المكبب. ها قوليلي، لوحده ولا مع الشلة؟ شلة ليه؟ هو الفلفل كمان بقاله شلة؟ قولي لها يا دلال، قولي لها الشلة الروسة ما تعرفيهاش يا توحة. بص، على البدنجان ده بقى الزعيم، والطماطم دي الدلوعة. خش يا كريمة. أخش ما أخشش ليه؟ دوقي كده القرع، أصله ده البيئة بتاع الشلة. أما ورق العنب ده ده ابن الناس اللي فيهم. يا نهار ابيض عليكي منك ليها، ده انتوا ولا المفاجير. يلا يا بنت وهي بره، روحوا غيروا هدومكم على المحضر السفرة. أما ايه يا بنت؟ يخرب بيت اللي ما يحبك. اشمعنى؟ عشان انت ست جدعة قوي قوي قوي. جدع عشان عملت حلة محشي؟ لا طبعا، جدع عشان عملتي من نفسك أم وأب لغاية كريم ما بقى دكتور، وكريمة أخدت الدبلوم ولسه لغاية دلوقتي وأنا ماسكة الخشب أهو بتكافحي معاهم. بالذمة في جدعان أكتر من كده؟ أما البت دلال دي لقينا بشكل بتجر معاكي ناعم عشان تخلص على المحشي. عاجبك كده يا بت؟ عاجبك؟ اهي سرحت في صورتها وهي عروسة معبطة في ايد ابويا الله يرحمه. يرحمه لو ميت ويوفقه لو عايش. العبارة اللي كان بيشتغل عليها غرقت، وغرق معاها العمر الحلو كله. ما فضلش غير شهادة تثبت انه مفقود، وقلبي اللي حاسس بانك عايش ما متش يا خميس. طب قوليلي بقى كده، لو كان عايش يبقى 15 سنة دول قضاهم فين؟ ها؟ جايز فقد الذاكرة واشتغل حاجة تانية غير شغل البحر. وماله يا دلال، يكفيني بس انه حي. يا توحة ابويا كان روش وعايق، ولو حي انا بقى متأكدة انه هيكون اتجوز عليك. الوفا اللي شفته منه قعدني عازبة ليكي ولاخوكي لحد دلوقتي. طب اخر كلام عندك ايه يا خالة توحة؟ بيني وبينه النصيب والتراب، يا تجمعنا لحم ودم يا تجمعنا عظم. دكتور كارم،
المعلومات اللي عرفناها دي بتوضح ان الست فتحية والدتك ملهاش غيرك انت وكريمة اختك ودلال اللي متربية معاكم. يا ترى ما كانش للمرحومة اي علاقات تانية؟ لا طبعا، كان لها علاقات كتير جدا. معارف يعني ولا اصحاب ولا ايه بالظبط؟ يا ريت توضح. ابويا كان بيشتغل بعقد، وبعد موضوع غرق العبارة امي اخدت مبلغ ترضية ما كفناش نعيش بيه اكتر من سنة. اضطرت انها تشتغل في البيوت. وماله، الشغل مش عيب طالما بشرف. الله يرحمها. وبعدين؟ كانت بتيجي على نفسها وعلى صحتها كتير قوي علشان تجمع اكبر قدر من الفلوس، خصوصا بعد ما اصرت اني ادخل كلية الطب لغاية ما اتخرجت وتخصصت في النساء والولادة، وتم تعييني في وحدة تنظيم أسرة بالأرياف. شوف يا كارم، معلش اسمح لي أقول لك كارم عشان أقرب منك أكتر، لأني حاسس إن عندك حاجات كتير ممكن تقولها، إنما مش عارف ليه أنت متحفظ. لازم تعرف إننا بنحقق في قضية قتل، والحرف يهمنا قبل الكلمة. المهم عايزك توضح لي أكتر، هل المرحومة كانت بتشتغل لحد ما ماتت؟ هل في خلاف حصل بينها وبين أي حد من أصحاب البيوت اللي كانت بتشتغل عندهم؟ هي ما كانتش بتطيق بعدي عنها، وحكاية تعييني في الأرياف دي كانت مضايقاها جدا، ومضايقاني أنا أكتر منها. يعني مرتب محدود، وإقامة في استراحة تعبانة، ومفيش أي فرصة لعمل إضافي في مستوصف أو مستشفى خاص. لغاية ما قلت لها في يوم إني عاوز أسيب مهنة الطب. ايه؟ تسيب الطب؟ انت بتقول ايه يا كارم؟ بعد المشوار ده كله تسيب الطب؟ ليه يا ابني؟ حصل ايه؟ قول لي يا حبيبي، فضفض. كل وقت وله ناسه ياما. لما طلعت من الأوائل في الكلية ما تعينتش فيها علشان ما لقيتش ناس يسندوني، ولما اترميت في الأرياف قلت ماله واجبي، ولما حبيت اتنقل هنا ما لقيتش برضه ناس يسندوني، ولما حبيت اشتغل في مستشفيات خاصة ما كانش فيه غير رد واحد: مين بعتك؟ ما ردتش ومش هرد، لأن الكلام خلاص مات في حلقي، وإيديا خجلت من كتر فردتها ليكي علشان اخد واخد. نفسي خلاص اتكسرت ياما. يا حبيبي يا ابني، اجمد يا كارم، نشف عظمك وما تنخش بسرعة. أنا مش هرضالك غير إنك تكون دكتور، فاهم يا كارم؟ اللي يكبر يا ابني بسرعة يصغر بسرعة. أنا ما أعرفش أقول حكم، لكن أعرف أشتغل وأجيب قرش يكبرني. وأنت يا ابني لسه في البداية، تخلق نفسك بدري ليه؟ أنا مش عايز أسمع الكلام ده تاني. واللي فيه الخير بقى يقدمه نوعات ربنا. الراديو، حصريات درامية. يا سلام، أما عليكي فنجان قهوة يا فتحية، من غيره الحياة تبقى سادة. الله يكرم أصلك يا بيه. أنا كده خلصت فرش الشقة وجهزت لحضرتك كذا صنف خضار في التلاجة. تأمرني سعادتك بحاجة تانية؟ كتر ألف خيرك. خد يا أم كارم. خلي خيرك سابق يا دكتور. إيه يا فتحية، نسيتي حاجة؟ أنا كان ليا طلب عند حضرتك. طلب واحد بس؟ ده أنت أنوعة قوي. اطلبي يا ستي ولا يهمك، أمري وأنا نفذ. حضرتك عارف إن كريمة على وش جواز، وأنا يعني صحتي ما بقتش زي الأول. بعد كريم عني مخليني قلقانة، أو برضو يعني وجوده بيخلي كريمة ما تدلعش عليا وتتمنظر عليا أنا الكلام ده؟ كريمة تربيتك يعني بنت زي الفل، انت بس اللي عاوزاه في حضنك. على العموم أنا بقيلي في الخدمة 5 شهور أهو، هحاول أجيبهولك اسكندرية، بس أنا والظروف. أصل كل حاجة في الزمن ده بالظروف، اللي ظرفه مليان يوصل أوام، واللي ظرفه نص نص يتكعبل، واللي ظرفه فاضي يترمي، ولم يستدل على عنوانه حتى لو مسجل بعلم الوصول. صباح الخير يا دكتور. صباح النور. أنا آسفة، هو دكتور منير مش موجود؟ احنا في عيادة حكومية، مش من حقك تسألي مين موجود ومين مش موجود.
من حقك تكشفي وبس. فين الدفتر؟ اتفضل. ايه ده الدفتر مليان اجازات. ازاي الكلام ده؟ انت عندك ايه للاجازات دي كلها؟ اسأل الدكتور منير وهو يقول لك. الدكتور منير عنده تفتيش ومش راجع قبل شهر. والله اصله ما قاليش. الو، اهلا اهلا مدام لولا. ايه يا شادية، اتأخرتي ليه؟ الناس قربت تيجي. ها، جيت اخد اجازة ما لقيتش منير، في دكتور جديد واضح انه قفل شوية. طب ما تكلمي الششاوي يخلصك، انا محتاجالك الاسبوعين دول. حاضر يا مدام، انا هتصرف وهاجي على طول ان شاء الله. باي. انت مفكره نفسك فين؟ وايه حكايتك بالظبط؟ دفتر مليان اجازات وكلام في الموبايل من غير استئذان. انا هحولك لجنه طبيه ومش هتاخدي الدفتر. اتفضلي. وبعدين بقى يا دكتور، خليك جنتل امال، انا محتاجه الاسبوعين دول ضروري قوي. اتفضلي اخرجي بره بره. لا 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 بقى، انت كده زودتها قوي. طب ايه رايك بقى، انا مش منقوله من هنا الا لما تديني الدفتر وفي الاجازه كمان. قلت ايه؟ اخرجي بره الاوضه، بقول لك اخرجي بره الاوضه. ايه في ايه يا كريم؟ صوتك عالي ليه؟ اتفضل شوف حضرتك الدفتر عامل ازاي. مش بس الدفتر، وكمان اخلاقها وطولة لسانها دي لازم تتحول للتحقيق. وكمان خلاص يا سيدي ولا تزعل، هات الدفتر خليه معايا وانا هتصرف. امشي انت دلوقتي يا شادية ودفترك معايا. ها انا ماشيه، بس ابقى افتكرني كويس يا دكتور كوكو. دكتور كوكو؟ طيب والله انت فعلا مش وش دلع. اسمك كارم يا اخي وبتدلعك بتقول لك يا كوكو. حد طيب. دكتور ششاوي لو سمحت. لو سمحت انت اهدى يا ابني، فتح دماغك للدنيا وللناس. انا في مقام والدك والست والدتك عزيزة عليا جدا. المرونة مطلوبة والكلمة الحلوة تحلي صاحبها وإيد صاحبها وجيب صاحبها ومزاج صاحبها. يعني ايه؟ انا مش فاهم، ولو حاولت افهم يبقى الموظفة دي في حاجة مش طبيعية بينها وبين دكتور منير، وكمان حضرتك واضح انك عارف. وليه بتسميها حاجة مش طبيعية؟ موظفة غلبانة ومجتهدة. غلبانة لأنها ما حالتهاش خير مرتبها يا دوب يجيب لها شرابات، ومجتهدة لأنها بتيجي تطلب أجازة عشان تقدر تشتغل شغل خارجي. احنا بنساعدها، بنقف جنبها. جرلة قلم لا راحت ولا جت. أنا مش مصدق اللي بسمعه. حضرتك يا دكتور اللي بتقول كده؟ لا أنا مش هسكت. وسكت ليه لما مشينا لك في نفس السكة عشان تيجي اسكندرية وتعيش مع والدتك واختك؟ وسكت ليه لما منير كان بيمضي قدامك على حاجات انت عارف كويس انها مش حقيقية؟ في فرق كبير بين المرونة والتنازل، النفاق والمجاملة، السرقة والتحايل. اهلا وسهلا يا عوف يا ابني، انستنا والله. الله يأنسك يا ست. ايه هو الدكتور كارم مش عاوز يقابلني ولا ايه؟ وده كلام تقوله يا عوف؟ ده احنا جيران يا ابني، وانت وكارم اخوات. هو اصله يا ضنايا بيرجع مدوش ومهدود من الشغل، ما بيصدق يحط دماغه على المخدة وما يقومش الا تاني يوم الصبح. وبعدين ما تأخذنيش يعني، انت قلت جاي الساعة 6، هو بصراحة استناك لغاية 7 وقلنا بقى انك مش جاي من غير شر. والله غصب عني يا حاجة، انا دوب قفلت المدفن وماشي لقيت ناس جايين لي عاوزين يفتحوا مدفنهم، وانت طبعا عارفة اكرام الميت دفنه، هو ده اللي عطلني. انا قلت له يجي يقابلك طالما نيته الحلال. ها قلت ايه يا كارم؟ انتي كريمة البشوشة الشقية تعشري تربي. وليه لا، هو تربي في شغله لكن في بيته راجل زي اي راجل.
وبعدين يعني عوف ده ورث كتير قوي عن ابوه وبيكسب كويس قوي. ده غير انه عنده شقة تمليك في بحري وشقة في العجمي، يعني ما يعبوش اي حاجة. كل اللي انت بتقوليه ده من دم الناس واستغلال مشاعرهم. انا وزنتها، اتجوز عوف التربي واعيش على وش الدنيا، ولا افضل مدفونة بالحياة على كدر عاملة في شركة غزل حكومية. طبعا كفة عوف هي اللي تكسب لانها ما فيهاش خسائر. شوف يا دكتور، انا شاري واحنا جيران ومتربيين سوا. انا عاوز كريمة بس من غير اي حاجة ولا حتى شنطة هدومها. يعني ايه؟ لقيطة هي ولا ملهاش اهل؟ يا دكتور ما تفهمنيش غلط، انا جاهز من كله، ما فيش داعي تكلفوا نفسكم. لو في نصيب احنا هنبقى واحد، فلوسي هي فلوسكم. على العموم يا عوف انت شرفت، وان شاء الله يكون في نصيب، بس يا ريت تديني فرصة كام يوم لغاية ما ارتب اموري. اللي تشوفه ومدايم الا وجه الله، قصدي ربنا يقدم اللي فيه الخير. اسمح لي يا دكتور، أنا مضطر أقطعك رغم أهمية التفاصيل اللي بتقولها، لكن إيه علاقة الأسماء اللي طرحتها دي والأحداث الخاصة اللي حكيتها، إيه علاقتها المباشرة بقتل والدتك؟ علشان أوصل للشخص اللي بشك في إن له علاقة بقتل أمي كان لازم أحكي التفاصيل دي، وزي ما حضرتك شفت أنا بقيت بين نارين، بطحن في الشغل والبيت وحاسس إني مهمش وعاجز، ماليش غير شهادة بكالوريوس طب وعضوية نقابة أطباء، وموظفة بتيجي تحط رجل على رجل وتاخد أجازة زي ما هي عاوزة، وتربي بيقول لي أنت ما بتكسبش عشر اللي أنا بكسبه. ما بقيتش عارف العيب في مين، أنا ولا المجتمع. والمعادلة الفلسفية دي كانت نتيجتها إيه يا دكتور؟ هقول لحضرتك. دكتور كارم. مين حضرتك؟ اركب وانا اقول لك. افندم؟ اركب يا دكتور، الاشاره هتفتح. انا جايبه لك رساله من دكتور ششتاوي. وحضرتك تعرفي دكتور ششتاوي منين؟ ده طالع معاش. صوتك مش غريب عن ودني، بس شكلك زي ما تكوني. زي ما اكون ايه يا دكتور؟ انت مش عايش ولا ايه؟ ما سمعتش عن النيولوج؟ انا شادية بتاعت الدفتر. شادية؟ وايه اللي غيرك كده؟ ده انت كنتي كنت ايه؟ هنلبخ تاني؟ شوف يا سيدي، انا لما جيت لك كنت موظفة حكومية، ولما باخد اجازة ببقى زي ما انت شايف دلوقتي. وده من ايه؟ انت طيب قوي ولذيذ قوي. تعرف ان انا احترمتك قوي يوم ما طردتني. بس انت برضو ما ردتيش. اللي انت فيه دلوقتي ده من ايه؟ على طول كده حماية. طب يلا انزل فين؟ بقول لك يلا، احنا هنا قدام اشهر مطعم اسماك في اسكندرية. مش عاوزة عصلجة، تنزل وانت ساكت، لاني فعلا عاوزك في حاجة مهمة قوي. تخيلي انا معايا 8 ديل الجمبريايه دي. وانا ما معيش ثمن اي حاجه من اللي على الترابيزه دي. ده مقلب بقى، انت عاوزه تردي لي اليوم اياه. يوم ايه؟ على طول كده باصص وراك. انا بتعامل بالفيزا كارد. فهمت يا دوك؟ قصدي دوك بالكيف. الا بعدين تكون سمعتها غلط ولا حاجه. المهم رايك فيا ايه دلوقتي؟ من ناحيه ايه؟ انت كلك كده على بعضك لغز. يا سيدي انا لا لغز ولا حاجه، انا بني ادميه عاديه جدا واقل من العاديه كمان. بس كده فجاه اكتشفت ان انا في الهوا، لا قرش ولا ظهر، وفي نفس الوقت مش عايزه ابقى وحشه. عافرت ولفيت واحتكيت لغايه ما فهمت الحياه ممكن تديني ايه وتاخد مني ايه. حاولت اكسب باقل الخسائر، لقيت النتائج ساعات في صالحي واوقات كتيره ضدي، فقررت بقى ما تعبش نفسي في الحسابات. في مكسب لعبت، في خساره
بعدت. ما تقولي لي بصراحة انت ايه؟ انا مقابلاك علشان كده. الششتاوي رشحك لشغلانة حلوة قوي، اي دكتور يتمناها، والناس اللي هيشغلوك فوضوني انا اتكلم معاك. ودكتور ششتاوي بقى ما تكلمش هو ليه؟ ما عندوش استعداد للمناهدة، اكتفى انه يرشحك والباقي علينا. عليكم؟ وتطلعوا مين بقى ان شاء الله؟ خليك مغامر ولو مرة واحدة. العنوان ده تيجي فيه بكرة الساعة 9 بالظبط. ما تخافش، مش هتبقى لوحدك، هيبقى في ناس منوعات كتير الراديو يهمك حصريات درامية. واحدة منهم بس. اسمي مدام لولا، سيدة أعمال. الششتاوي كلمني عنك كتير، قال لي إنك دكتور شاطر ملتزم وطموح، لكن حظك وحش، صح كده؟ انا لغاية دلوقتي بسمع ومش عارف ايه المطلوب مني. أنا زي ما أنت شايف إمكانياتي وعلاقاتي ملهاش حدود. صفوة المجتمع كلها تعرفني وبتحضر حفلاتي ودعواتي. بيعملوا صفقات بيزنس عندي هنا، وأنا بوفر لهم كل إمكانيات الراحة اللي تنجح الصفقات دي. يهمني دايما إن أدي فرص للشباب الطموح إنه يشارك في الحياة العامة ويشوف ويتعلم الدنيا ماشية إزاي. طب وانا اترشحت علشان اكون ايه بالظبط؟ انت مش دكتور نساء وولادة؟ اكيد. خلاص هتبقى دكتور نساء وولادة خاص بالجروب بتاعي انا. انا محتاج افهم اكتر يعني. في مجال الطب اعتقد ان التجربة العملية هي المهمة مش الكلام يا كارم، وانا ملاحظة انك بتشغل نفسك بأسئلة اجابتها مش مهمة اطلاقا. شادية، ايوه، ادي كارم 5000 جنيه مقدم العقد. اوكي مدام. ولما يمضي ويستلم تديله 10,000. اوكي. شفت يا دكتور، انا من ساعة ما دخلت بيتكم والخير حل عليه. حق يا عوف يا ابني، قدمك قدم السعد. عوف. ايه؟ الله، صحيح انت في الفرح ناوي تفرق قرص وبلح بدل الجاتو والحلويات الشرقية؟ عسل يا كوكو، انت بتزولينا كريمة. ماشي، الله يسامحك. ما تزعلش، انا كنت بهزر معاك. تعرف يا عوف، نعمين يا كوكتي، انا نفسي اجيب لك توأم. عارف ليه؟ ليه؟ عشان اسميهم رحمة ونور. حلو قوي رحمة ونور دي. ايه ده؟ ما بتضحكش ليه يا دكتور؟ لا ابدا، اصل سرحت شويه. انا مش عارفه يا اخويا اخره السرحان اللي نزل عليك ده سببه ايه. الظروف وربنا عدلها، والفرح ودخل بيتنا. عقبال ما افرح بيك كده انت كمان يا كارم واشوف عيالك. انت قمت ليه يا ولا؟ هو انا قلت حاجه غلط؟ لغاية دلوقتي يا كارم الأحداث واضحة ومكشوفة ومفيش أثر لأي دليل، إنما الشخصيات مش كلها واضحة. وأنا من واقع خبرتي في النيابة عاصرت نماذج كتيرة ومختلفة، لكن أحيانا بتبقى في شخصيات أنت متأكد كويس جدا إنهم أشرار، إنما ما تقدرش تمسك عليهم فرصة واحدة، يعني ملامح متعددة لوجه واحد. بالظبط كده يا فندم، ناس تلاقي نفسك بتصدق كذبهم رغم اقتناعك بالكذب ده. أصدق كذابين. وطبعا الكلام اللي احنا بنقوله ده ينطبق على مدام لولا وشادية واللي حواليهم. لكن على فكرة يا كارم، انت ما كملتش. ليه سبت والدتك واختك وخطيبها وقمت؟ وبعدين انت لغاية دلوقتي ما قلتليش طبيعة الشغل بتاعك عند لولا كان ايه بالظبط؟ كارم يا حبيبي، مدام زوزيت عندها مشاكل مع جوزها في الفترة الأخيرة، واحتمال كبير ينفصلوا، وللأسف هي حامل ومش عايزة الحمل ده. تفتكر يعني ممكن تاخد أدوية ولا في طرق تانية؟ كارم، انت شاب مهذب وملتزم، وانا بثق فيك، ومرتبك هيزيد 2000 جنيه، وفي كمان مكافأة 5000 من ميمي. أصلها غلطت
وراحت فيلتها لوحدها في الشتاء. وانت عارف هي جميلة قد ايه. مجموعة بلطجية هجموا على فيلتها واغتصبوها السفلة المجرمين. وانت عارف مركز جوزها عامل ازاي. وللأسف هي حامل وجوزها على وشك رجوع من باريس، ومتقدرش تعرض نفسها على أي دكتور. وانت ابني وسري، وعشان خاطري يا كارم أرجوك. وقدرت لولا تلوثك بالتدريج، وبقيت انت كمان من أصحاب النيولوك، يعني موظف حكومي بالنهار وبالليل. أرجوك ما تكملش. ما ينفعش، أنا لازم أكمل وانت كمان لازم تكمل. قول لي بقى ايه اللي حصل بعد كده؟ مفاجأة أو كارثة عمري ما كنت أتخيلها. المرة دي طلبت مني لولا إني أنقذ. تنقذ مين؟ اتكلم يا دكتور. ايوه دلال يا كارم، بس ما تظلمنيش، انت اكتر واحد عارف انا ايه. صدقني زي ما صدقت لولا وشادية، انا جيت هنا عشان اركب لهم ستاير وفرنشات بالتدريج وبالكرم وبالكلام الحلو. صاحبتهم لغايه لما عرضوا عليا عريس من بلد عربي، اتجوزته، وبعد شهر ما لقيتوش ولا لقيت اي حاجه تثبت جوازي منه غير الحمل. وعشان كل ده كان في السر ما قدرتش اتكلم، وبعدين انا مش قدهم ولا هقدر اعمل حاجه. اتصرفت ازاي يا دكتور؟ حكيت لأمي على كل حاجة، وقررت إني أبلغ البوليس والنيابة، لكن أمي رفضت. كانت خايفة من جبروتهم وقوتهم. قالت لي إنها هتروح للولا وتنهي علاقتي بيها وتجيب دلال معاها. الكلام ده كان امتى؟ يوم ما اختفت؟ أيوه بالظبط يوم ما اختفت. طب وما بلغتش ليه؟ رحت اللولا وما لقيتش حد هناك، وما جاش في تفكيري أي حاجة، لأن لغاية دلوقتي ما اعرفش مين اللي قتل أمي، ما اعرفش. الحمد لله على السلامة يا مدام لولا. أنا ما قتلتهاش. أيوة ما قتلتهاش. أمال إيه اللي حصل؟ هي جاتني وطلبت مني أسيب كارم ودلال. حرام عليكي الذنوب دي كلها، ولادنا ما يستحقوهاش، ولا عشان ما هم غلابة يضحك عليهم ويتبهدلوا وانتوا تعيشوا وتفتروا. لآخر مرة بطلب منك يا لولا ابعدي عن كارم ودلال، وإياكي تهوبي ناحيتهم. انت فاهمة؟ انت اللي لازم تفهمي ان ابنك ما جاش هنا إلا برضاه. ريحة الفلوس وشكلها أغروه، ما قدرش يقاوم، يعيش على حساب ضميره ولا حساب واجبه. هو اللي اختار، فاهمة؟ هو اللي اختار، وانا مش هسيبه يختار اكتر من كده. هنزل من هنا على البوليس عدل وهوديكي في 60 داهية. لو فكرتي تعملي كده هنفيكي من على وش الارض. انت فاهمة؟ انت ايه يا ولية انت؟ شيطانة جنسك ايه؟ اوعي ايدي من اوعي رقبتي، اوعي بقولك. يعني دفعتيها ناحية إزاز النيش اللي تسبب في تهتك الجمجمة وأدى لوفاتها. كان لازم أدافع عن نفسي، كان لازم. وبعد كده إيه اللي حصل؟ استنيت لما الليل جه والدنيا ساكتة، سحبتها لغاية جنينة الفيلا وحطيتها في العربية ورميتها عند مدخل الطريق. لكن للأسف كل حاجة اتعرفت. الأوراق بعد الرجوع إلى مواد قانون العقوبات، وبعد سماع مرافعة النيابة والدفاع، وبعد سماع شهادة الشهود، حكمت المحكمة على المتهمة نجاة مصطفى الحوفي وشهرتها لولا بالسجن لمدة 15 عاما، وإحالة كارم خميس جمعة إلى المحكمة التأديبية نظير ما نسب إليه. رفعت الجلسة. محكمة النيابة تتفضل. بسم الله الرحمن الرحيم. قال تعالى: ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. صدق الله العظيم. سيدي القاضي، حضرات المستشارين، إن القضية التي أمامنا
لهي خير دليل على سوء عاقبة كل من يقوم بفعل هذا الشر والإثم العظيم، باستغلال حاجة الناس وضيق الحياة حولهم بما رحبت. وربما يقول ممثل الدفاع إن الضحية وحش أو مسخ أو أي وصف آخر يصفه به، ليجسد مدى بشاعة شخصيته ودنوها، ليبرر سلوك المتهمين. وإنما حدث له هو ما كان يستحقه بالفعل. ولكن علينا جميعا هنا في هذه القاعة وفي مجلسكم الموقر هذا أن نتذكر شيئا هاما وخطيرا لا يجب أن يغيب عن ذهننا، وهو أن المجني عليه كان بشرا، كان إنسانا استحل دمه إنسان آخر بلا وجه حق أو سلطان. الراديو حصريات وربما درامية. يستند هذا الآخر إلى ما لحقه من ضرر كدافع، ولكن هذا لن يجديه، فما كان منه لم يكن لما لحقه من ضرر، ولكن لأن هذا العقل وهذه النفس الأمارة بالسوء التي سكنت داخله نسي ولو للحظة واحدة أننا لا نعيش في غابة، بل في مجتمع يقتص الحق من المذنب بما لديه من قوة وقانون ونظام، ولا يسمح لأحد بالقصاص بمحض إرادته ورغبته وأهوائه وحكمه الأعمى. وإلا فما قيمة وجود ميزان العدالة وسيفها البطار؟ ولنعد مع عدالتكم ومع القضية إلى بدايتها. مبروك على المطعم عم عواد. طيب اخوي. ايه مش هتقول لي اتفضل؟ الله، مش لما تجيب اللي عليك الاول يا سايمن؟ ما انا جاي لك علشان كده. اياك تكون عايز مهلة تانية. بقول لك ايه، الفلوس تيجي في ميعادها. ما انت عارف اني كنت مستلفها عشان اتجوز، وكلهم 3000 جنيه يعني والمسألة. نعم يا اخوي، 3000 جنيه. ايوه. ليه؟ فاكرني في الشؤون الاجتماعية؟ ده اللي انا خدته منك 2000 جنيه. فوائدهم 1000. تتأخر عن الميعاد من هنا الفايدة تزيد اوتوماتيك من هنا. تزيد كام يعني؟ انت اتأخرت شهر. ايوه. يزيدوا 500 جنيه. ليه؟ حرام عليك، ده ما يرضيش ربنا. بقول لك ايه، يا الدفع يا الكمبيالات والشيكات اللي على بياض هتطلع. روح يا شيخ منك لله. بتدعي عليا ولا سيد ولا عبده؟ علمه الزبون ده الادب. هو سيبوني اقول لكم، سيبوني. ايوه مات يا شفيق. عم عواد مات؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. عمك اتقتل ازاي؟ لقيناه فوق سطح بيته وفي جسمه طعنات نافذة. ايه مالك؟ لا ما فيش اي حاجة. وانت وريثه الوحيد مش كده؟ بس والله ما عملت له حاجة ولا قربت منه حضرة الضابط. الله، وانا قلت لك حاجة يا راجل. ايه ده كده بقى واقعد. انا صحيح وريثه الوحيد، لكن ده ما يعنيش ان اقتله. ثم هو ليه اعداء كتير ما شاء الله، ما كانش حد يعرفه الا وينعل سنسفير جدوده. ليه؟ كان بيسلف بالربا، ده ياما خرب بيوت وقفلها بالضبة والمفتاح. انت بتتهم حد معين؟ كل اللي يعرفوه. أنت أيمن سليم محمد؟ أيوة سيادة الوكيل. أنت متهم بقتل المجني عليه عواد عبد الجبار الدرش. إيه أقوالك فيما هو منسوب إليك؟ أنا أقتله؟ أنا مش ممكن أعمل كده أبدا. كنت فين وقت وقوع الجريمة ليلة راس السنة ما بين الساعة 10 والساعة 1 مساء؟ كنت في الشارع بدور والف. في حد يقدر يشهد بمكان وجودك وقت وقوع الجريمة؟ لا. خد بالك انك متهم بجريمة قتل عمد عقوبتها الإعدام، ولازم تتعاون معانا وتساعدني عشان أساعدك. كل الأدلة بتشير انك المشتبه فيه الأول في القضية دي، خصوصا انه ضربك وهانك قبلها بأسبوع،
وده بشهادة الشهود في المطعم. حصل ولا ما حصلش؟ حصل. وهددك بانك لو ما دفعتش هيخرب بيتك. حصل. وهددته بانك هترد له القلم قلمين. حصل. لكن لما قدم الكمبيالات والشيكات للنيابة وعرفت انه هيحبسك، وبعد ما مراتك اجبرتك انك تطلقها، اسودت الدنيا في عينيك وقررت انك تنتقم منه وقتلته، صح؟ لا انا فعلا بعد ما قدم الكمبيالات للنيابة ورفض يتصالح معايا وطلقت مراتي، سودت الدنيا كلها في عينيا. لكن انا مش ممكن اقتل. انا انت ايه يا ايمن؟ انا جبان يا سيادة الوكيل. القتل عايز واحد قلبه جامد زي ابن اخوه اللي كان شايف الذل منه. ده كان مخليه مسخرة المنطقة كلها. كان يستنى اليوم اللي يموت فيه بفارغ الصبر عشان يورثه، خصوصا انه ما كانش بيخلف. ابن اخوه شفيق. يا عمي، يا حبيبي يا عمي. بتعيط عليه يا شفيق؟ ده عمي يا سيادة الوكيل، والدم واحد برضه. كنت بتحبه؟ كان قاسي شوية، بس هو عمي برضه. عمك ما كانش بيخلف مش كده؟ أيوة، الله يرحمه. كنت فين ليلة مقتل عمك ما بين الساعة 10 والساعة 1 مساء؟ جاوب على السؤال يا شفيق، كنت فين؟ هو أنا متهم؟ بقول لك جاوب يا شفيق. أنا ما عملتش حاجة، والله ما عملت حاجة. بقول لك جاوب، كنت فين وقت وقوع الحادث؟ كنت عند خالتي. عند خالتك؟ وقعدت معاها ومع عيالها وجوزها طول الليل نقزقزلب. طول الليل تقزقزلب؟ ايوه. يعني ما نزلتش خالص من عندهم؟ لا، وعشان اريح سيادتك واختصر الوقت، مراته الجديدة اكيد ليها يد. مراته اللي طلقها من 6 شهور مش كده؟ ايوه، اتجوزها عشان يخلف، ولما لقى ان العيب منه طردها. طيب كمل. في يوم كنت عندهم في البيت وانا طالع على السلالم. جرى ايه يا نعمة يا بنت علي؟ عايز ايه يا عواد؟ انا مش قلتلك تلم هدومك وتتاكلي من هنا؟ يعني تاخدني شابة صغيرة ما كملتش 30 وبعد ما تتحسب عليا جوازة عايز ترميني من غير ما اخد حقي؟ حقوق؟ حقوق يا ام حقوق؟ ده انا خدتك بالهدمة اللي عليك وربطتني معاك 5 سنين بحالهم. يعني عايزة ايه من الاخر؟ عايزة قرشين أأمن بيهم مستقبلي. ليه يا اختي؟ فاكراني البنك الاهلي؟ يا اخويا ما انت على قلبك فلوس قد كده. الله، انت بصالي في الفلوس اللي تعبت فيها يا بنت. سلامات يا تعب، ده انت شافت دم نص اهل الشارع بالربا والسحت. بقول لك ايه، من غير كتر كلام، لم هدومك وعلى بره. قال على ايه؟ الله، انت بتعمل ايه يا مجنون؟ ده انا بهدومي النار. اطلعي بره بقول لك، بلا قرف وقلب الدماغ. ورماها بهدوم النوم فعلا؟ رماها، والجيران يعني غطوها، ونزلت الشارع وهي بتشتمه وبتستحلف له. وبعدين طلقها بيه من غير ولا مليم. ما خدتش منه اي فلوس او تعويض؟ تاخد من مين يا سيادة الوكيل؟ ده عمي. طيب وبعدين؟ قال لها تروح ترفع قضية عليه وتضرب دماغها في الحيط. طيب وهي من وقتها ما ظهرتش؟ اختفت خالص. مشكلة يا فندم. الراجل ده في اكتر من 100 واحد نعرفه عايز يقتله، ده غير اللي ما نعرفهمش. كان إنسان كريه فعلا. مفيش قدامنا دلوقتي يا حضرة الضابط غير مراته. نعمة؟ أيوة نعمة. تحرياتنا بتؤكد إنها اختفت من المحافظة كلها وملهاش أي أثر. يعني راحت فين؟ في احتمال تكون هربت عند أهلها في الفيوم. طيب ابدأ البحث عنها هناك. احنا بدأنا فعلا يا فندم. وجمع أكبر قدر ممكن من المعلومات عن علاقتها قبل وبعد طلاقها. في احتمال كبير إن واحدة في سنها الصغير يكون لها علاقة بحد، خصوصا إن المجني عليه كان عجوز. حاضر يا فندم. ده كان موريها الويلي حضرة الضابط. ازاي يعني؟ انا ساكن هنا بقالي 3 سنين، ومن يوم ما سكنت وهم في شقار ونقار. كانوا بيتخانقوا بسبب حاجة معينة؟ عشان لمؤاخذة الخلفة.
هو ما كانش بيخلف مش كده؟ ايوه يا حضرة الضابط. وهي بقى كانت زلاه بالحكايه دي. ازاي؟ كانت عايزاه يكتب لها بيت ولا حته ارض من اللي عنده عشان يعني تأمن مستقبلها. وهو كان رد فعله ايه؟ كان بيسيب البيت ويمشي، ولما تشد عليه قوي يضربها. يضربها؟ ايوه، بس مش ضرب قوي يعني، هو كان يعني بيخوفها بس. انت كان ليك تعامل معاه يا حافظ؟ ايوه سعاده الباشا. طيب طبيعة العلاقة كانت ايه؟ كان ليا عنده قرشين بيشغلهم لي. قرشين ازاي يعني؟ دي بقى ايه، كانت مكافأة خدتها من الشركة عشان طلعت معاش مبكر. طيب وبعدين؟ اخدهم مني عشان يتاجر بيهم، وبعدين لما طلبتهم منه رجعهم لي. كنت فين وقت وقوع الحادث؟ كنت مع واحد صاحبي اسمه صبري قاعدين على القهوة وهو يشهد بكده. وهكذا نجد يا سيادة القاضي أن كافة الأدلة والقرائن قد تجسدت في يد حاسمة تشير في ثقة بأصابع الاتهام نحو زوجة المجني عليه نعمة، خاصة بعد أن أثبت أغلب المشتبه فيهم دليل وجودهم في مكان آخر وقت ارتكاب الجريمة. أما هي تلك التي طردها وأهانها ورفض أن يمنحها أي حق من حقوقها القانونية أو الشرعية، ولم يتق الله فيها أو يراعي العشرة والمودة والرحمة التي أمرنا بها في كتابه العزيز، ففعلت ما فعلت كما ظننا، واختفت من البلد تماما وهربت إلى أهلها في الفيوم. وقد تتبعنا خطاها حتى وصلنا إلى كفاية عياط، كفاية عياط يا نعمة وتكلمي. حول ايه بس؟ هربتي ليه؟ انا ما هربتش، انا رحت لاهلي. احنا دورنا عليكي في الفيوم عند اهلك وما لقيناش ليكي اي اثر هناك. ما انا بعد ما قعدت شوية عندهم اخويا خدني اقعد عنده. اخوك اللي في اسوان مش كده؟ ايوه يا سيادة الوكيل. انتي قتلتيه ليه يا نعمة؟ لا كل الدلائل والقرائن بتقول ان عندك دافع كبير لقتله. لا، السلوك اللي سلكتيه وهروبك من البلد واختفائك عند اخوكي في اسوان بيقولوا ان انت اللي عملتي كده. لا انا ما قتلتوش، صدقني كنت فين وقت وقوع الحادث؟ اللي هو امتى يا بيه؟ ليلة راس السنة من الساعة 10 للساعة 1 مساء. ليلة راس السنة؟ ايوه. الحمد لله الحمد لله، احمدك واشكر فضلك يا رب. ايه في ايه؟ قبل الحادثة بيومين يا بيه اتصلت بعواد في المطعم اللي فتحه جديد الحقني يا عواد. عايزة ايه يا اختي؟ مش خلاص رفعت القضية؟ حرام عليك، ده انا عيانة وراقدة في المستشفى. وهو اللي زيك بيعيا؟ ده انت زي العفاريت. حرام عليك، ده انا عيانة قوي. ايوه يا اختي ايوه، اعمليهم عليا اعمليهم علشان احل. ارجوك يا عواد تعالى، انا هعمل ازاي ده ومحدش معايا؟ وانا مالي يا حلوة؟ طب عشان العشرة والايام الحلوة اللي قضيناها سوا. لا ايام حلوة ولا ايام وحشة. ما تسيبنيش لوحدي، خلي عندك قلب. الله، ما كفاية قلب الدماغ بقى. هو انا فضيلك؟ انا ولا شغل. عواد وبعدين ما عبرنيش ولا حتى سأل خالص يا بيه. طيب وعملتي ايه؟ اتصلت باهلي في الفيوم وجالي عمي قعد معايا. وقعدت في المستشفى قد ايه؟ قعدت فيها حوالي 4 ايام. قبل الحادثة؟ وبعديها كمان بيوم، واسمي موجود في السجلات والممرضات يشهدوا بكده. ده انا ما كنتش قادرة احرك رجليا، يبقى اقتله ازاي بس؟ وبعدين بقى القضية كده بتتعقد اكتر يا حضرة الضابط. والتحريات اثبتت ان نعمة كانت في المستشفى فعلا وقت وقوع الجريمة. تفتكر شفيق هو اللي عملها؟ احتمال كبير، وخصوصا ان هو المستفيد الاول من موته، ده هيورث ملايين. طيب حطه تحت المراقبة. انا عملت كده فعلا. يمكن يا فندم شفيق ده يكون ارتكب الجريمة من خلال الاتفاق مع قاتل أجير. ممكن جدا، ولأنه عارف ومتأكد إننا هنشتبه فيه
راح ليلة راس السنة وقعد عند خالته يقزقز لب زي ما بيقول. تمام يا فندم. هو ده الخيط الموجود في الوقت الحالي. هنمشي وراه وإن شاء الله نقطع الشك باليقين. وبقية المشتبه فيهم كلهم عايزك تعيد التحريات بالنسبة لهم، وخصوصا أماكن تواجدهم وقت وقوع الجريمة. ايه اللي حصل عشان تصحيني من نومي دلوقتي يا حضرة الضابط؟ تحول خطير في مسار القضية يا فندم. ايه، متهم جديد؟ لا يا فندم، متهم قديم لكنه طلع كذاب. كذاب؟ كذاب ازاي؟ اتفضل تقرير التحريات اهو. ايه ده؟ معقولة؟ هو ده اللي حصل. انت متأكد من الكلام اللي في الورق ده؟ يا فندم انا تأكدت بنفسي من التفاصيل ورحت شفت المكان واتكلمت مع اصحابه. يعني كانوا بيلعبوا بينا. طيب يعني تشهد بكده يا صبري؟ طبعا، حافظ ده اخويا وحبيبي ومش ممكن اتخلى عنه ابدا. واضح انك بتعزه قوي. ده كان زميلي في الشركة قبل ما نطلع معاش مبكر. انتوا اشتغلتوا تاني مش كده؟ خصوصا ان سنكوا لسه صغير في الاربعينيات. انا لقيت وظيفة كده على قد الحال. هلا انتوا بتقعدوا على قهوة سالم دي من زمان؟ من واحنا صغيرين. دي لازم قهوة شرحة كده وريحها حلوة قوي قوي. يا سلام. صبري بيقول انك كنت معاه على قهوة سالم وقت وقوع الجريمة. انا مش قلت لك، قصدي مش قلت لسعادتك قهوة سالم اللي قدام السينما؟ تمام يا بيه. ده انا سمعت ان في اليوم ده كانت زحمة قوي. ما هي كانت بقى ليلة راس السنة. يعني صبيان القهوة ما يقدروش يميزوكوا، ما يقدروش يعني يشهدوا بوجودكم وقتها؟ لا. الله، إذا كنتم بتقعدوا عليها من صغركم يبقى ازاي ما يعرفكوش؟ ما هم اصلهم بقى بيتغيروا دايما. بيتغيروا دايما. طب ايه رأيك بقى ان صبري قال انك سبته الساعة 11 وغبت ساعة ورجعت؟ لا ده كدب يا سعادة البيه. وانك لما رجعت كان على بنطلونك نقطة دم. كدب يا بيه. ولما سألك عنها قلت له انها ابويا حمرا. كداب. وانك طول القعدة كنت مرتبك ومش مركز في لعب الطاولة. ده كداب يا بيه. ايه، هو عايزني اشيلها لوحدي وهو يطلع منها؟ لا، ده انا هضيعه. كنت غبي يا حافظ، انا ما قلتش حاجه من ديت. يعني ايه؟ كان بيوقعني في كلام. ايه يا سعاده الباشا؟ اتفقتوا هتقولوا ايه؟ انا بنكر كل الكلام اللي قلته. انا ما عملتش حاجه. كلام ايه؟ انا اللي انا قلته في المحضر. وهو كان في حد جنبي وانا بسألك يا راجل؟ انا ما قلتش حاجه، وكل الكلام اللي اعترفت بيه كذب وماليش علاقه بالموضوع ده. وانا هشهد معاه انه كان قاعد على القهوه. وايه كمان؟ طب ايه رايكم بقى ان انتوا الاتنين كدابين؟ القهوة اللي أكدتوا إنكم كنتوا قاعدين عليها وقت وقوع الجريمة أكيد سألتم عننا ومحدش أكد وجودنا. ما احنا قلنا بقى لسيادتك إن القهوة كانت زحمة في اليوم ده والصبيان بيتغيروا دايما. كنتوا ممكن تفلتوا بعملتكم وجريمتكم، لكن ربنا شاء يظهر الحق. هو في إيه؟ في إن القهوة وقت وقوع الجريمة كانت مغلقة للصيانة. وصبري بيه كذب وقال إنك يا حافظ كنت معاه عليها، وأكدتوا على كده مرة واثنين وثلاثة وفي محاضر رسمية. أنا ما أعرفش حاجة. أنت عايز تخلع وتلبسنا أنا التهمة لوحدي يا جبان؟ أيوة، أهو كده بقى نتفاهم. وهكذا نجد يا سيادة القاضي أن الله شاء أن يظهر الحق حيث أوقعهم في خطأ يصعب الوقوع فيه، وأعمى أبصارهم بعد أن عميت بصيرتهم عن التفكير السليم في إخفاء جريمتهم. وهكذا أخذت القضية اتجاها آخر غير الذي كنا نسير فيه، واقتربنا من الحقيقة، ولكنها لم تكن الحقيقة كلها. منوعات الراديو. فالمتهم لم يكن حافظ وحده، ولكن كان هناك متهم آخر حيرنا لوقت قليل دافعه لارتكاب الجريمة. ولكن بعد تحقيقات مطولة
توصلنا إلى الحقيقة كاملة وإلى الدافع الذي وجهه لارتكاب جريمته. اتكلم يا حافظ، السكوت مش في مصلحتك. بنتي هيكون ايه مصيرها؟ هيكون ايه مصيرها يا صبري؟ ولادي هيعملوا ايه من بعدي؟ دول ما لهمش حد غيري. اتكلم، قتلته ليه يا حافظ؟ انا ما قتلتوش لوحدي، صبري كان معايا. ليه؟ ايه الدافع؟ لله، منك لله يا عواد. يا ريت ايدي كانت قطعت قبل ما اعمل كده. انا هقول لك على كل حاجه. بعد ما طلعنا معاش مبكر اخدنا كام ألف من الشركه، حطيناهم قدامنا ما عرفناش نعمل بيهم ايه. ما كانش لينا في التجاره وغيره، فكرنا نحطهم في بنك وهو نعيش من ارباحهم. وحطيتوهم في البنك وسحبناهم. المصاريف كانت تقيله والمعاش كان قليل ما يعيشش. وجاني حافظ في يوم وقال لي ما دمنا مش قادرين نعمل بيهم حاجه وما بنفهمش في التجاره، يبقى احسن نديهم لحد بيفهم وقراري في السوق يشغل الكام ألف اللي حيلتنا وهو يكبر رأس المال. والله فكرة، بس انت تعرف حد؟ عواد مين؟ عواد عبد الجبار، واحد من حتتنا، بس ايه ضقرم. وده هيعرف يشغلهم لنا؟ هيعرف، ده الجنيه عنده يرجع جنيه ونص. بس انا خايف لا يضرب عليهم ولا يضيعهم، وانت عارف هم اللي طلعنا بيهم. ده راجل جدع ودماغه تقيلة، انا كلمته وهو وافق. ما دمت ضامنه ماشي على بركة الله. يا رجلي. ايه مالك؟ اجمد يا بطل. اجمد ايه؟ احنا كبرنا على الشغلانات ديت. هنعمل ايه بس؟ ما هو ده المتوفر. الواحد بعد العمر ده كله وبعد كنت ما بشغل شنبات تحت ايدي، يجي دلوقتي واحد من دور عيالي يتحكم فيا. ما انا زيك برضه ولسه ابن صاحب الشغل مبهدلني. بس اعمل ايه؟ مصاريف العيال كتير والمعاش ما بيسدش. العيال بيكبروا وهمهم بيكبر وامهم ما عندهاش رحمه. اديني صابر. انا بحلم باليوم اللي هندخل على عواد ويطلع لنا الفلوس مضاعفه كده كوام كوام. اهو ده اللي مخلينا استحمل الهم. الا مش نروح له بقى نشوف عمل ايه؟ اهو مر شهرين بالتمام. يلا بينا. اهلا وسهلا. ازيك عواد؟ بخير طبعا. احنا جايين النهارده حسب الميعاد عشان ناخد فلوسنا. فلوس؟ سلامات يا فلوس. لا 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 لا، جرى يا عواد؟ جرى اللي جرى اخويا. فلوسكم بح. فلوس ايه اللي بح؟ فلوسكم يا مقاطيع. يعني ايه؟ يعني فلوسكم كانت نحس وضاعت، ربنا يعوض عليكم. الكلام ده ما يخلش علينا. اعملوا اللي تعملوه، روحوا اشتكوني في المحكمة، بس انا بقى ما اعرفش عنكم اي حاجة. هتندم يا عواد. هات فلوسنا احسن لك. اضربوا دماغكم في الحيط ويلا من غير ما ترد، يلا عشان الحق الفيلم في الدش. انا قلت مش هنسيبه، لازم ننتقم منه. ده احنا بقالنا اسبوع رايحين جايين عليه وهو ولا كأنه يعرفنا. تلاقيه فوق السطوح دلوقتي. خلي بالك من السلمة المكسورة. ايوه معلش، اصل شبكة المحمول بتقطع في المنطقة ولا الشبكة واقعة. كل اللي انت عايزه ماشي ان شاء الله. بيتكلم في المحمول. بفلوسنا اللي مش هيلحق يتهنى بيها. مع السلامة، ألف سلامة. ايه ده؟ انتوا مين؟ ايه مش عارفنا؟ يا ناس
اكتبوه بقى عايز تسرقنا يا عواد وتعيش وتتمتع، واحنا وعيالنا نتذل ونشحت وفلوسنا كلب زيك نتمتع بيها. مفتاحش اهو. حاسب يا صبري هرب. السكينة اهي. خد يا عواد خد. لسه في نفس. واخدنا مفتاح شقته لكن ما لقيناش حاجة عنده. كان شايل كل فلوسه في البنك منه لله. ولادي أمهم هيعملوا إيه من بعدي؟ هيضيعوا. وبنتي اللي كنت عايز أأمن مستقبلها أديك ضيعته كله. ما فكرتوش فيهم وانتوا بتعملوا اللي عملتوه. كنا عمي ما كانش قدامنا غير إننا ننتقم لفلوسنا اللي روحنا كانت فيها. وأديكوا انتقمتوا من نفسكم ومن ولادكم. لا حول ولا قوة إلا بالله. ضيعتوهم. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا حول ولا قوة إلا بالله. بعد الاطلاع على المستندات ومواد قانون العقوبات، وبعد سماع شهادة الشهود ومرافعة النيابة والدفاع، وبعد أخذ رأي فضيلة المفتي، حكمت المحكمة حضوريا على كل من حافظ عز العرب وصبر إبراهيم سلمان بالإعدام شنقا. رفعت الجلسة.